سمعوا عادل الميلودي قال لك كنعرف غير الله والملك. العالم كما راه ما كيخلعني حتى واحد وما على بالي حتى واحد، وعاش الملك واللي بقى الله يعطي لدين مو العذاب من الاخر، فهمتيني؟ هذا هو عادل الميلودي. كتبغيو تطلعوا لينا الدم باش نهضروا بحال هكا، راه هذا هو عادل الميلودي. انا راه ما كنعرف حتى شي واحد، هذا هو الواقع. الا كان خوك، كان خويا بحالك انت، راه ما كنعرفوش. راه صافي ديك البزوله تشرقات تقطعات ساليت، صافي البزوله اللي رضعنا فيها مشات الله يرحمها، صافي هذا هو الواقع. شي حاجة واحدة اخرى نوض هضر بحال الناس، نوض دمر على راسك. وكاع اللي كيعول على خوه ماشي راجل، تحت من هادو اللي كيتفرجوا فيا مباشرة، كاع اللي كيعول على خوه ماشي راجل، كاع اللي كتعول على خوك وما كايناش الاخوة في هاد الساعة هادي. خوك هو جيبك، نهار يخطاك جيبك راه ما يعقل عليك حتى واحد. من الاخر فيك ما تدمر ونوض دمر، ما فيك ما تدمر وريح مع راسك. تنتسنى انا شنو غتسنى انا؟ مرتي تنوض تخدم عليا ولا بنتي تنوض تشوهني قدام العالم؟ ولا تين على الدين هاد الاخوة الا كانت بحال هكا الله يحرق دين بوت موت موت امها كاع، راه ما اخوه ما والو. هادي راه هذا هو الواقع. حتى شي حاجة بيني وبينك اجي اخويا، راه الاخوة عندها الدنيا. يا راه خويا شد الطريق من كازا وجي عندي، انت كتجي كتبلبلها، كتجي داك النهار جي مسجل ليا مرتي اشنو كتقول؟ اش هاد البساله واش هاد الخرا هذا واش هاد العياقه هادي واش هاد اخويا سير خدم على راسك. انا نقول لك من الاخر شنو بغيتي نعطيك انا؟ شنو بغيتي؟ شنو كتسنى مني انا؟